السؤال. لا لا، على بالو parce que راني نهضر له في حاجة اللي تقيسو على بها وهارب من la question. انا على لا بالي لا واش راني ندير. نسمعك، لا لا والله غير نسمعك. ال bébé اللي راهي رفداتو مدامتك، هذا ال bébé كيفاش راح تعيشوا نتايا؟ ماكش قادر تعيش روحك انت وياها، كيفاش تجيب bébé؟ فهمني في هذه، هيا دخلني قنعني. نعيشوا، نخدم ونعيشوا. déjà انا كنت متمني في حياتي نتزوج ونجيب bébé. انا بعد حبي انا قادر لها، كل ما جيتش قادر لها ما نجيب نديرهاش. وشكون اللي نهار هزني؟ شكون اللي نهار رفدني وهزني بالزنقه؟ مش هذه اللي هزتني ورفدتني؟ سهيلة بعتي لي. مش سهيلة بعتي لي في ماشي هذه اللي قلت لنا، ماشي هذه اللي قلت لنا خانتك مع صاحبك؟ لا لا. سهيلة بعتي لي في سناب ولا في انستغرام. لا لا، هذاك غير قالب. لا لا، سمع، مع الاول كنت تكذب علينا. اكو سمعتوا خاوتي القوالب، راهو يديكم في القوالب. اسمح لي، بصح اسمح لي. اكو سمعتوا، يسمى كلش كذب في كذب، راهو بيع روحه وحده، القوالب جات قلوبنا احنا. هذيك العفسه. يا اسمه عبدو. عبدو، انا سري نعطيه، فهمني فهمني. قلت لك اسمع، احنا ماشي كعب، على بالك احنا ماشي كعب. دقيقة دقيقة برك عبدو. ما تحشيهالناش. رفيق. سمعتوا خاوتي؟ سمعتوا سمعتوا؟ انا نسمع فيك. هضر هضر سبانك هضر. عبدو، مقبيله طلعت عندك انا في ال live ياك؟ اه. ومن بعد هضرت معاك وشفت لك خدمة في سطيف ياك؟ سيد هضر معاك direct en personne. la vérité oui. صح، كي هبطت انا في ال live واش هضرت؟ وعيط لي السيد سبانكو ذاك. على بالي على بالي، انا شفت خدمة في usine تاع سميد وكلش كاع. انت واش هضرت في غيابي؟ ما هضرت والو، رحت قلت لسليمه، قلت لها بلي خدمة mais ماشي sûr. accepté رفيق، accepté برك. كيف السيد قال لك رواح عندي كدا نهار السبت، تقول لي انت ماشي sûr. والسيد او sérieux، واش رايك لك او sérieux؟ انا سليمة مسكينه حبت. عباك شكون عنترك؟ عباك شكون؟ او عيطت حكيت معاه قبيلة. ورفيق يعرف، رفيق يعرف رفيق. فهمت كيفاش سبانكو مش رفيق جمع معاه. سبانكو فاهم، ابعث لي برك في الواتساب، ماشي مشكل. شوف، انا قالوا لي بلي هضرت فيها، انا ما على باليش. هي حبت تعاوني وجا ربي مسكينه. معليش، اسمع لي، انا قالوا لي بلي هضرت فيا. انا دوك يبعثوا لي فيديو، انت ما هضرتش فيا. non، ماشي مشكل. parce que انا طلعت معك كراجل. السيد اللي قال لك عليه سبانكو، السيد اللي قال لك عليه سبانكو او يحكي sérieux شغل، من بعد ما كلم المكالمة مع سبانكو يا يعرفوا رفيق او ما في جمع مع رفيق. والله والله ماذا بيا، لا هذا سبانكو والله ماذا بيا. راني قلت لك برك. السيد عيط لي وانا طالع معاك، عيط لي في deuxième téléphone قاعد يهضر معاك. اه شفته عيط اسبانكو، على بالي بك والله غير ça fait plaisir العزيز. يعني كنت في الجلفه هضروا لي عليك غير بالخير و ça fait plaisir. شكون؟ والله غير لا لا، خلينا déranger. ماذا بيا اخي، انا واش قلت الرفيق قبل؟ انت واش قلت الرفيق قبل؟ مش قلت نولي نخدم السميد؟ ايه لا السيدة و sérieux كيهضروا داك، ما يهضرش باش يهضر السيد. شوف عبدو، تحب نعاونوك؟ عبدو عبدو عبدو، تحب نعاونوك؟ تحب نخرجوك من هذه الغرسه؟ تحب نخرجوك من الغرقه؟ هضرنا la vérité كيما راك هكذا دوكا، هضرنا la vérité، واش كاين؟ واش راك حاب؟ اعطينا كلش نعاونوك. بعث لي فيديو في سناب، بعث لي فيديو في سناب. هذه تاع مرتي راهي عندها ال cancer، مرتي عندها ال cancer راهي enceinte، ريح ما تكذب علينا، روحنا طاي طاي نعاونوك، اروح لينا طاي طاي نعاونوك. معليش تكذب علينا تقول خليني نهضر، خليني نهضر، رب العالي خليني نهضر. دوك هذه على بالك انت ما راهيش enceinte، علاش راك تلعبها مالك؟ علاش راك تمنيك بينا انا؟ على بالك ماهيش enceinte وما عندهاش cancer، علاش تكذب علينا؟ علاش؟ اروح normal، قال خالتي راني مانيش، عاونوني le temps نصيب خدمة، علاش تقول لنا؟ علاش؟ اسمح لي اسمح لي، اقسم بالله. ربي ما يخليكش تهضر يا ربك، على بالك. خليه يهضر، خليه يهضر عبدو. اسمح لي انا هضرت، اسمح لي، اقسم بالله وتلقاها ماهيش enceinte. ما كيفاش راه نفهم؟ اقسم بالله غير انا كيفاش نطلع للناس نكذب عليهم مرتي ماهيش enceinte؟ سبحان الله يا ربي، ادخل الفيديو. اعطيني la preuve اللي راهي enceinte، اعطيني la preuve. نعطيك preuve، نعطيك preuve، اهبط للفيديو تاعي الاخر، شوف واش كاين، صورت الطبيب. ما نشوفش الفيديو. اعطيني كاش حاجة هكا. اعطيني compte rendu انا، اعطيني compte rendu. لا normal. اعطيني compte rendu، انا نشوف فيها فوتوكوبي هذه، اعطيني compte rendu انا. هذاك صاحبي وخويا ما فاهمك، انا نهضر معاك فهمت. يا اخي اسمع يا اخي، la première fois قلت لنا بلي ما تولدش، لا لا. اصبر، قال سليم اسبانكو يقدر. ماشي قلت لنا ما تولدش. هي قالت لي ما نولدش، ومن بعد لا ربي سبحانه خرج ولات ولد. دوكا ولات تولد، دوكا ولات تولد. اقسم بالله غير انا نقول لك هكا يا رفيق، هذا النهار الاول ما نولدش، ودرك بالك ربي سبحانه ما نعرف. باش راك تشوف فينا، باش راك تشوف فينا طنوها، يا راك تشوف فينا كعاب ولا جاي تيسمسي ولا ما على بال، فهمت؟ انا ما تشوف فينا على بالك، والله ما انا باليش راك تشوف فينا عندنا زعكه هنايا. شايف؟ الله غير. شوف شوف. كيفاش درتوا انا كي هذا؟ قالوا لي تيم، انا كي قالوا لي تيم قدام مليح، حبيت شغل زعما. ايه بصح قالنا la première fois قالنا ما تولدش، دوكا ولات تولد enceinte 5 شهور. لا لا، هادو l'échographie، انا je m'en fous d'échographie خويا. ها. وريت، شوف، اعطيني تشوف la date. هذه ماشي l'échographie، هذه ordonnance تاع الدواء، هذه ordonnance تاع الدواء ماشي ال compte rendu. خاوتي، كيفاش يقولوا le compte rendu بالعربية الفصحى؟ اعطوني باش يفهموا. وصفه، وصفه طبيه. الوصفة الطبيه، لا لا، الوصفة الطبية ordonnance. ربي يحفظك اوس العزيز. اعطيني التقرير، اعطيني التقرير تاع الطبيب واش قال على جاله هذه. يا ودي على بالي واش راني نهضر، ما تهبلنيش، ما تهبلنيش، على بالي واش راني نهضر. بالعقل بتاع، بالعقل بالعقل. ماناش كعب. واعطيني كاش حاجة هكذا. اعطيني التقرير الطبي، اعطيني التقرير، اعطيني التقرير الطبي. هذا. معليش، اعطيني التقرير الطبي خويا العزيز. هذا تاع الكويره وهذا تاع الجلد. ماشي هذا l'échographie. اعطيني التقرير، التقرير هذه ordonnance. اسمح لي، وهذا تاع الجلفه. هذه ماشي ordonnance، هذه ها هي وين تاع، ها هي échographie. هذه ordonnance، هذه باش تفوتي برك، هذه ordonnance باش تفوتي. يا ودي ها هي ordonnance، ها هي، ها هي، ها هي تحاليل تاع الدم. اصبر. تحاليل تاع الدم. خاوتي، فهموا هذه، فهموا بلي هذا ordonnance ماشي الدواء، هاي تاع الدواء. شي scanner échographie هذاك. خليه خليه خليه، على باليش انا عارف شنو نعرف. هاي ها وش هذا يشوف فينا، عم يشوف فينا ما نعرفوش. هذه وين؟ هذه تاع البويره. يا ها هو سبحان الله يا ربي، دوك انت شغل دوك انت كيفاش، سبحان الله يا ربي، دوك انت عزيز. انت متامن، دوك الطبيب شغل. ها هي عطيتني rendez-vous في 30 12، ما مشينا ليهاش، وهذا درناه غير هنا. ها la date ها هي وين؟ في 28 12، 28 12 2025. هاد la date الجديدة. اصبر. ها هي. شحال راهي enceinte؟ شحال من شهر؟ اصبر يجي، قداش عندك دوك شهر؟ دوك. والله راه accepté كاع الناس. انا في قال عزيز، عرفنا كلش. ها هي وين عندي في، خلي تشوف. اصبر. ها هي وين في ماي، عندي في ماي نزيد انا. اختي، شحال عندك؟ شحال راكي enceinte de combien de mois؟ شحال من شهر؟ راني 4 mois، 4. 4 mois، ايه 4 mois، 4 شهور، 4 شهور، 4 شهور ونص. 4 شهور ونص. صح، في اختي تزيدي. عندي في ماي نزيد. وين؟ في اختاش؟ هنا في ماي 25 5 2026. بصح واش من شهر تزيدي فيه؟ واش من شهر؟ ماي، نزيد في ماي. في ماي تزيدي في ماي. بصح هو كان يقول بلي انت ما تجيبيش دراري، كيفاش دوكا وليتي تجيبي دراري؟ ما فهمتش، فهميني فيها. درك فهمان في هذه النهار هضرتي لي انت، انا دوك ما نقدرش. انايا دوك ثاني، انايا شغل جاتني خلعه انا ثاني، من قال لي الطبيب، قال لي ما تولديش، انا ما على باليش. ثاني الطبيب اللي زيدني قال لي ما تولديش، وزيدني كوبي بعدا قال لي ما تولديش، انا امنت بها، ما على باليش. بصح كي قالوا لك ما تولديش، علاش ما تولديش؟ يقولوا لك علاش ما تولديش؟ قال لي لو كان تولدي، قال لي عندك زوج حوايج، يا تخسري انت يا خسر ال bébé. Ah oui، très bien، merci خو. بصح على بالي بي راكم تكذبوا parce que ما حبيتوش تهضروا la vérité. دوكا كان تهضروا la vérité قدام كاع الناس. لو كان اي ما تهبلونيش بهذا الكوارت اللي عندكم. ايه اسمع، هذا الكوارت اللي عندكم، هذا الكوارت اللي راهم عندكم تاع échographie، ايه. بصح كي تكمل l'échographie الطبيب يعطيك تقرير باش يقول لك وهاد l'échographie واش فيه، اعطيني هذا التقرير. واحد افهم، واحد درناه من كنا ساكنين في البويره، واحد اخر درناه في في الجلفة، الجلفه. في الجلفة. هذا الطويل هذا درناه في الجلفه. يا ودي même درتو في الامريكان، je m'en fous. الجلفه كثر خلي الناس الجلفه. يا ودي je m'en fous بلي درتها في الجلفه ولا درتها في تيسمسيلت، j'en ai rien à foutre، ولا في معسكر، ما عنديش مشكل انا في هذه. راني نهضر لك، اعطيني le compte rendu، التقرير تاع الطبيب واش قال على هذا l'échographie وشنو. صح اسمح لي، راك شفت كلش ولازم ما دوك مسكينه ماهيش متبعة الطبيبة، دوك الدراهم دوك. صح رفيق بالك هما ما يعرفوش، بالك هما ما يعرفوش، راك فاهم؟ سبانكو ما يعرفوش، الطبيب يعطي بالك لهم رزقها ربي يا اخو، ما ال compte rendu. تقدرش تعرف يا يعطي لك un compte rendu. رفيق. فهمت؟ رفيق، انا يعطيك un compte rendu باش يقول لك واش شفنا في l'échographie. دوك ما تجيش توري لي خويا، يعني 7 سنين وانا راني أنا انا ما نعرفش، انا صوالح تاع الطب ما نعرفهمش انا. المهم عبد انا عندي 7 سنين راني مع السبيطارات خو، على بالي واش راني نهضر خو. دقيقة برك، دقيقة دقيقة، أنا تاع الطب ما نعرفش ياك عبدو. أنا مازالني في كلمتي، حبيت تخدم سطيف مفتوحة، غدوة تركب غدوة تروح. ربي يحفظك. هكذا ما تقول شوف، انا ما نقول كلام بعدك على مرتك، parce que يكتبوا لي يقولوا بلي قلت سليمة بلي حبيبي بعدني ولا نبعد على مرتي ولا عفسه هكذاك. لا. انا لا. مازالني ما على خداشك. كلمتي. قلت لهم باللي شغل لازم ندي مع شغل لازم ندي من معاها. حقك مرتك. انا قلت لك السيد قال لك خلي وراه، قال لك خلي انت. قال لك لا لا، قال له بسكنتك بكلش، وهو كي لا، يخدم من شغل تماك يكري في سطيف ولا يدبر راسو، المهم يخدم على روحه. انا مازالني في كلمتي ومازالني راجل معاك ونبقى معاك راجل. حاجة تاع مرض تاع ولاد صغار ولا جابت ولد ما جابت ولد، هذيك ربي يسهل، انا ما ندخلش امور خاصه، فهمت خو؟ حاجة تاع خدمه، حاب تخدم، راني قلت لك نعيط لك في التليفون، نبعتك روح direct تخدم، سلام عليكم. يا والله غير fainéant، ماشي تاع خدمة هذا fainéant، ماشي تاع خدمه، هذا fainéant، هذا ماشي تاع لي نوت الصباح. والله لا، والله لا. غير الشيء اللي كنت، والله يا رفيق، الشيء اللي كنت نخدمه قسما بالله واحد ما يخدمو بالك. كنت حاكم parc تاع طوبة وحدي، كنت حاط الخدامة à côté، نعطي لهم ال charge 2 ملايين. اقسم بالله كنت نعصر 10 وال 15، كنت نعصر 10 وال 15 هذيك، تشوف كيفاش نعصرها بال machine، انت ما تامنيش. ما نامنكش parce que عليها تكذب نخدم بزاف. livré نخدم. انت كي نهار بديت لنا هنايا في التيك توك بديت بالكذب، تسمى ما عندكش، tu n'es plus crédible. كيفاش رفيق، كيفاش؟ tu n'es plus crédible حبيبي، tu n'es plus crédible، خلاص راحت لك المصداقية تاعك، المصداقية تاعك راحت. علاش مصداقية؟ علاش؟ parce que المصداقيه، parce que تضل تكذب علينا. كيفاش؟ parce que تضل تكذب علينا، parce que لو كان جيتنا مع الاول رفيق، انت لو كان جيتنا مع الاول قدام ربي وعباده، لو كان جيتنا مع الاول قدام ربي وعباده عريان، قال خاوتي انا راكم تشوفوا ما عندي والو باش درنا. حنا كنا برا ونكذبوا، سما حنا كنا برا ونكذبوا هكذا. ها والله preuve، قلت لنا بلي خانتك مع صاحبك alors c'est pas vrai، قلت لنا قالب. لا لا، نهار هذاك بصح. Oui خويا العزيز، حبيت تقولي بلا لا لا، ماشي rien du tout، لا. لا كنا برا، علاش كي كنا برا؟ لا لا، ماشي. كنا برا. اسمع اسمع اسمع. الحمد لله اللي شافونا الناس، الحمد لله يا ربي. هذه المعيشه راك عايشه، انت اللي حبيتها، ما حبها حتى واحد ليك، واحد ما فرصك على هذه المعيشه. Assumez خويا العزيز. بصح انا كون مش هاد الطفلة مسكينه شكون اللي؟ Assumez assumez، انت اللي حبيت هذه المعيشه، انت اللي حبيت تتزوج بهذا الوجه، وانت اللي حبيت اسمه. الله غالب عليك خويا العزيز، الله يسهل عليك. عبدو، شنو قبيلة كنت نهضر لك؟ عبدو، شنو قبيلة كنت نهضر لك؟ شنو قبيلة واش كنت نهضر لك؟ كنت نقول لك يا ودي تاخذ رايي، روح تخدم خير ما تقعد تسمع في هضره كيما هذه. اليوم يهضر لك رفيق، غدوه يهضر لك واحد اخر، غدوه يهضر لك واحد اخر، غدوه يهضر لك واحد اخر. انا اسمع اسمع، انا شوف شوف، انا نهضر معك كاخ وكوليد بلادي، malgré tout قلت لك كوليد بلادي قبيلة، راك معايا؟ Malgré tout اللحم كيفاه يرفدوهم ماليه، باش انا ما نخليش تسمع الهضاري هادو، روح تخدم على روحك. السيد قال لك روح تخدم. السيدة وثقه و confiance. دير القلب. ولا باس. من هذا. ونزيدك، اسمع. شنو يهضر لك؟ ولا خدمت عنده رد بالك شما دير، parce que صاحبنا هذاك. بالك في ثلاثه. بالك راني قلت لك هذاك صاحبنا، بالك زعما كاش ما تلعبها دير ولا زعما parce que تخبى كل شيء في حياتي. انا اسمع رفيق، انا عايش لي انا. بالك هذاك صاحبنا، بالك راني نقول لك رد بالك. عبد الناس ملاح. انا كيما راك تشوف فيا. هو على هذا قلت اسمه عبدو. نعرفو انا عبدو، على بالي شكون عبدو، نعرفو très bien. المهم انا قلت لك خو. هو قاعد رفيق تما. اسمع، انا باش ما تبقاش تسمع في الهضرة هذه. فيها. غدوه يهضر رايك عنتر، بالك غدوه نهضر رايك يوم السبت عبدو. دير القلب صاحبي، دير القلب، دير القلب باش ما تسمعش الهضاري هادو، راك فاهم؟ دير القلب باش ما تسمعش الهضاري هادي، اخدم على روحك وربي يعينك، فهمت؟ هذا ما كان راني معاك. ما في مشكل، صح الانسان اللي تعود عنده شخصية ويعود عنده قلب هذيك هي. بوجي تحرك في الخدمة راني معاك والله. بوجي خويا العزيز، روح بوجي، ما تقعدش تطلب هنا في التيك توك وتقول لهم عاونوني وراهي مقوده عليا. كاع يطلبوا يا رفيق الاخر. على بالنا بصح عبدو انت تزيد عندك مزيوده، كيف راح دير عليك الوضعية من قدام؟ الوضعية راح دير لازم لك حل، لازم لك خدمة. لا مزيود لا مقيود لا ما والو، يديك لا يجيبك ما كان والو، تمنيك بينا هذا مسؤولية. روح انت وزيد الطفلة وروح. علي راه يقود على روحه، ما قادرش même pas ي assumer على روحه. واش اسمه ي assumer مع الولد. انا الشيطان ياخذ les couches وال biberon والحليب والماكله. يا مسؤولية. L'inconscience directe خو. بالك يفرق هذا الولد هذا كيفاش راح يتربى، كيفاش راح يكبر، كيفاش راح يزيد، وكيفاش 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 وكيفاش. كيما ربي رافق، كيما ربي فرجها بالكرا وفرجها ربي سبحانه بالخدمة، يزيد يفرجها ربي après. ايه بالعقل، درجه بدرجة اخو، درجه بدرجة. لا بغيت تربح هذا ما كان. انا بغيت تربح هذيك هي. هذيك هي. قال لك اللي يحب الحوت. الله يسترك من بعد. قال لك اللي يحب الحوت يشم 5 سطور. ولا ماشي نتمسخر. انا علاش نهضر بزاف؟ روح بوجي على روحك خويا العزيز، روح. بعث لي numéro ك، بعث لي numéro ك. روح بوجي على عمرك، روح. انا بعث لك. تاخذ رايي. السلام عليكم سبانكو في ال privé، دوك نبعث لك موضوع. دوك نبعث لك في الواتساب. الله يسترك العزيز، الله يحفظك. سبانكو. ايه باش بعد نعيط لك. هذاك انسان ثقة confiance من الناس، pas la peine شغل داي خير، عارف كيف تمشي ولا كيف تتاقلم، وراك قريب ماكش بعيد والله. على كل حال كما يقول والله لا الامور تاعك مريقله، ما يبخلش عليك والله ما يبخل. وقتاش تروح Alger؟ انت راك في Alger دوك انت ولا وين راك عبدو؟ ماهوش في Alger والله ما نقدر تعرف سبانكو، ما نقدرش نمد l'essentiel راني. صح، من بعد اقول لي في ال privé. يعرف صلاحو، يعرف صلاحو، يعرف تمنيك بينا هنا. الله يا روح برك، روح برك، روح. حسبتنا كعب حنايا، على بالك كعب حنايا. يا رفيق والله غير درتك واحد من العائلة، خلينا من الهضرات هذو. رانيش عائلتي انت، ماشي عائلتي، ما ديريش من عائلتك انا خويا العزيز، ماكش عائلتي انايا، انا ما تحكيليش انايا، انا ما تحكيليش كاع. وين عائلتك انت وين؟ انا ما تحشيها ليش كاع، انا ما تجيش تحشيها لي بالبرعيط، انا ما نطبعهاش. انا ام بالعطاب خويا العزيز، انا ام بالعطاب، انا ما تبلعطنيش كاع انا يا خويا العزيز، ما تبلعطنيش كاع. بلعط هذوك البوهيوب اللي راك معاهم، انا ما يخدم بها ومنا ومن بعد تزوجنا ومن بعد وشنو؟ ومن بعد جبد روحه. نيك اوبيرا ما سمعش به انا، اوبيرا يتناك انا، اوبيرا من عندي. علاش اوبيرا واش ولا نبي؟ يتناك انا من عندي اوبيرا. لا واش نبي انا اوبيرا؟ يتناك انا اوبيرا من عندي، ما سمعتش به انا. كيما هذاك يتناك اوبيرا من عندي. الطفلة ومن بعد عيطوا له المؤسسة قالوا له ارواح بابا العزيز الغالي، قالوا له تهضر دير اشاعة على انسان خاطئ، اشاعة ارواح. ما لقيتش واتساب تاعك، ما طلعليش واتساب تاعك. دوك نبعث لك اسبانكو، اسبانكو دخل privé عندك تلقاني. numéro اللي بعثتيولي ما فيهش واتساب. اي non خاطئ ما فيهش هذاك واتساب، بس عطيتك numéro. بصح انا في دبي يا خو، راني في دبي انا، عطيني تاع واتساب. صح دوك نعطيك الواتساب تاعي بال numéro ال deuxième. ابعث لي واتساب تاعك. او ما يطيحش قدامها يا خويا، درك وين دخلت؟ واش بيكم هذا؟ واش بيكم؟ الله العظيم خلاص تفاهمنا، صيبو قصينا تفاهمنا، ما كفر ما والو، السيد راه حاكم بلاصتو. خليكم من الشكل اللي راكم ديروا فيه والله العظيم. لا عنتر خلاص الامور مريضه صايب ان شاء الله. رفيق السبت ان شاء الله صاحبي. رفيق تهلا في ان شاء الله خويا. سبانكو شوية هكذايا نعيط لك. OK c'est bon ما كان والو الامور مريضه. رفيق رفيق نقول لك حاجة العزيز. قلت لك شوية هكذا نعيط لك. رفيق نقول لك حاجة خويا، شوف نقول لك حاجة وما تقلقش روحك العزيز، راك نقلق روحي. علاش شكون انت باش نقلق روحي؟ انت خويا باش نقلق روحي؟ اسمح لي انا نهضر معاك. تناك يا ودي بيك يا والله بحياتك، ما تناك بيك بحياتك، والشباب كان يقول قلق روحك. تناك بحياتك، ما نسمعش كاع بك انا. رفيق، فعل مرض، رفيق. نقول فاهم فعل مرض، انا نخاف. دوك نبعث لك numéro يا جديد parce que اللي بدلت. OK. هذيك OK. ربك عنتر والله العظيم. تناك يا ودي بحياتك، انا ما بيتش كاع، ما نسمعش كاع بك. لا ما جاتش في هذيك انا. ما نسمعش كاع بك انايا، ما بيش كاع بك، ما بيش كاع بحياتك. اسمع، انا قلت ما تتبعش الجيش اللي خاطيك، الجيش اللي راه خاطيك. راه دير يا ودي، انت سوق راشي على روحك، جاي تمنيك بينا انت، عم بالك كعب حنا. خويا ونشتيك، ما تبعش الصوت. ماشي خوك انايا، ماشي خوك، لا لا. هكاك مريض هذا. إيه، عند ربي، اي عند ربي، عند ربي، اسكت اسكت اسكت، عند ربي رانا خاوه، صح، ربي كبير عليا وعليك، صح في الارض تناك، سمعش به كاع. من ناحية كي نحيت. يا خويا بيناتنا غير الخير، بيناتنا غير الخير. انا بعث لك رفيق. بيناتنا غير الخير، احشي لي احشي لي، بيناتك غير الخير. اقسم الخير، بالله انت تعرف بيناتنا الخير غير انت. الخير. انا ما انت فهمتش انت حاجة. تعرف، انت تعرف، انت تعرف الخير انت. خوتنا رفيق البوحنين. لو كان تعرف الخير، لو كان تعرف الخير راك داير الخير في عمرك déjà، لو كان تعرف شنو هو الخير راك داير الخير في عمرك، فهمت؟ لو كان راك داير الخير في عمرك، فهمت خويا العزيز؟ فهمت؟ لو كان تعرف واش معناتها كلمة الخير، دير الخير في عمرك قبل وما دير الخير فيها، OK خويا؟ خوتنا شوف. رفيق، الفيزا هذيك جابها لك عبد ولا مازال؟ لا لا والله مازال ما جابها لي. هو كان كبير انا قول له يجيبها لي، والله ما دار بك يا خو. c'est bon c'est bon، بالسبت ان شاء الله تكون مريقله الامور. ان شاء الله، ان شاء الله نتلاقاو نهار السبت ان شاء الله. على ربي ان شاء الله. طيب عبدو خلاص، قال لك ما كان والو، ما كان والو. بيناتنا تليفون. او بيناتنا الواتساب. درتك abonné رفيق، راني درتك abonné يا العزيزة. انت ما نحطش انا في حياتي خويا العزيز. رجعها له رفيق والله. انا رجعش، انا ما رجعش، واش ندير به انا؟ درك يرحم بابك، انا ما فهمتش واش ندير به انا. والله غير نشتيه، قسما بالله العظيم. تشتيه. ربي انا نشتيه، والله غير نشتيه، شغل عزيزه عليا، والله عزيزه عليا. عزيز. واه واه. سمعت عبدو. يا واني نقول لك انا ما خلاص، قال لك صاي صايبك. انا ما نتبلعش، غير ما تسي زهرك كاع، ما تسي زهرك، خذ رايي والله ما تسي زهرك كاع. جاوني واحد les messages دوكا، لا اله الا الله محمد رسول الله. ايه، parce que الناس ثاني تمرقوا له اخو. Bon خاوتي خليكم، هيا تهلا وين. هيا ان شاء الله رفيق، طيب. انت هيا شي تقود. السلام عليكم. تقود، انا جيت منيك بي، انا تشوف يا كعبه نقشر شيلك باباك الحلوف. Sûrement بالو كعب حنايا يا الزبي جينا هي ها. تقود انا.